أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. والقرآن المجيد. صدق الله العظيم.